منذ أقدم العصور اجتهد الإنسان لابتكار وسيلة نقل أخرى غير الاعتماد على ركوب الخيل والفيلة وغيرها من الحيوانات التي يمكن ركوبها. ففكر الإنسان القديم في العصور القديمة باختراع القطارات، فكان الرومان هم أول من ابتكر طريقة الخطوط المتوازية، حيث قام الرومان بعمل خطوط متوازية في الطرق التي كانت مبلطة بالحجارة، واستخدام العربات التي تسير بعجلات خشبية وتجرها الخيول. وبعد هذه الفكرة جاء البريطانيون في القرن ال19 للميلاد، وطوروا هذه الفكرة بأن قاموا بعمل خطوط من الخشب الأملس، وجعلوا عجلات العربات التي تجرها الخيول مصقولة. وقام البريطانيون باستخدام هذا الاختراع أو هذا الابتكار داخل المناجم والمناطق الصناعية، مما أدى إلى انتشار هذه العربات المجرورة في باقي الدول الأوروبية. بعد انتشار استخدام العربات المجرورة بواسطة الحيوانات في أوروبا، تم تطوير العربات المجرورة وابتكار القاطرة البخارية، حيث كان العالم الرياضيات والفيزياء الإغريقي هيرون الإسكندري هو أول من اخترع القاطرة البخارية بالتصميم البدائي وليس كما هو عليه الآن. ثم جاء المهندس الإنجليزي جيمس وات في عام 1769 وقام بصناعة آلة بخارية تحتاج إلى شخص ليقوم بتشغيلها، إلى أن جاء المهندس الإنجليزي ريتشاردوفيتش فطور هذه الآلة البخارية إلى وسيلة نقل بخارية، كما نجح في صناعة أول قاطرة بخارية في عام 1804. وفي عام 1825 قام المهندس جورج ستيفنسون بصناعة القاطرة البخارية المشهورة باسم لوكميسون. كما اعتبر المهندس الإنجليزي جورج ستيفنسون أول من قام بإنشاء سكة حديدية في العالم ليسير عليها القطار البخاري لوكميسون. كما قام بتسمية المقياس الذي استخدمه لإنشاء السكة الحديدية، وهو مقياس 2435 ملم، وهذا المقياس هو المستخدم عالميا للسكك الحديدية، ويطلق عليه أحيانا اسم مقياس ستيفنسون. استخدم القطار البخاري لنقل البضائع في البداية، وفيما بعد تبين أن القطار البخاري يفيد في نقل الركاب. وبعد فترة من الزمن تمكن المخترع الأمريكي جيراني فيلد وودز بالحصول على براءة اختراع القطار الكهربائي في عام 1891.